الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فإن هذه الحفلة الميمونة قد أقيمت لتقديم كلمات الشكر والتكريم للسيد العلامة وأمير قبيلة السادة الجنيدي الحسيني في العالم العربي والإسلامي، وممثل النقابة الأشراف العراق في شمال العراق، محمد جدعان بن محسن الجنيدي الحسيني حفظه الله ورعاه بالعراق. والآن أدعو لإلقاء كلمة الشكر والتكريم أستاذي وشيخي المفتي السيد أظهر بن عبد الرزاق بن حسين النظيري العلوي الحسيني، الإمام والخطيب لمسجد الجامع المنبي بالهند، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. فهذه كلمات التشكر والتكريم للسيد محمد جدعان بن محسن الجنيدي الحسيني بالعراق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنعم علينا نعما كثيرة ظاهرة وباطنة التي لا تعد ولا تحصى، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأولا أحمد الله سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ويرضى، وأشكره الذي شرفني بزيارة ولقاء العلامة النسابة السيد حبيب علوي بن حسين بن أحمد الجنيدي العلوي الحسيني، الذي صدق نسبي من ذرية النبي صلى الله عليه وسلم ومنحني شهادته أمير قبيلة السادة الجنيدية الحسينية في العالم العربي والإسلامي، وممثل النقابة الأشراف العراق في شمال العراق السيد محمد جدعان بن محسن الجنيدي الحسيني. نعمة عظيمة وثروة قيمة أعطاني إياها، وأي شكر أقدمه له لن يكون كافيا، وليس عندي كلمات للتعبير عن شكري له. أسأل الله تعالى أن يجزيه خير الجزاء على ذلك، وأن يمنحه رضاه ومغفرته ورحمته، وأن يرزقه الصحة والعافية والسلامة والبركة في العمر، وأن يوفقه في الدين والدنيا والآخرة بالخيرات والبركات، وأن يحفظه من كل الشرور والفتن ما ظهر منها وما بطن. آمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.